اهلا بيكم معانا حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحاله دي كانت حاله فيري انترستنج، والطفل ده كان عنده فيفر ومعاه راش في الجلد ومعاه التانج ده تيبيكالي اسمه ستروبيري تانج. ده لما بلاقيه مع فيفر في طفل، بالذات لو مع ديسكواميشن في الجلد بتاع في السكين كده اهوت زي الشكل ده، ديسكواميشن فيه، شايفينه عامل ازاي الجلد منفصل مقشر ازاي، وكونجنكتيفال انجكشن. دي الاربع حاجات اللي انا شايفها قدامي في اريثيما وفي ستروبيري تانج وفي سكين ديسكواميشن وفي كونجنكتيفال انجكشن او كونجيشن جامد كده. الاربعه دول في حاله طفل عنده فيفر تخليني لازم افكر في احتمالات كواساكي ديزيز. يبقى انا يوم ما الاقي ريثيما بتيجي كتير في البالمز والسولز وفي الفيس برضه، ستروبيري تانج، كونجنكتيفال انجكشن، ديسكواميشن في السكين، كل دي تخليني افكر في احتمالات الكواساكي ديزيز. واحد يقول لي ايه يعني الكواساكي ديزيز؟ اقول لحضرتك ايه يعني الكواساكي ديزيز؟ ده مرض بيجي في الاطفال وبيعمل فاسكولايتس شديده بتصل انها تضرب في الكوروناري ارتري and is considered the most common cause of myocardial infarction في الاطفال. الكواساكي ديزيز المشكله مش في كده، المشكله انه تريتابل لو لقطناه. يعني لو انا سبت الحاله دي وما شخصتهاش طفل فيفر وخلاص وعديتها، الولد ده ممكن تاني يوم بانفاركشن ياثر عليه طول العمر. مجرد ان انا اخد بالي من الاريثيما دي مع التانج الستروبيري مع الجلد الشكل ده الديسكواميشن كونجنكتيفال انجكشن، كل دي تخليني افكر في ايه؟ كواساكي ديزيز، اللي هو له علاج ناجع ورائع لو اتاخد ايرلي انترافينوس اميونوجلوبولينز بلس هاي دوز اسبرين، بتبلوك الابيليتي بتاع المرض ده انه يعمل كورونري ارترايتس ويحمي الطفل ده ويعالج المرض بكفاءه شديده جدا. فيوم ما الطفل ده بيتاخد كانترافينوس اميونوجلوبولينز ليها ميكانيزم معين هنشرحه في محاضرات اخرى تشتغل ازاي مع هاي دوز اسبرين، ساعتها ممكن انقذ حياه هذا الطفل واسرته للابد. فانا هنا بواجه موضوع لطيف يعني هام جدا، اللي هو يوم ما الاقي الاعراض دي مع فيفر افكر في ايه؟ في احتمالات كواساكي ديزيز او كواساكي سندروم اللي بتعمل كوروناري افكشن من ضمن الكومبليكيشنز بتاعتها وتعمل لي مايوكارديال انفاركشن في الاطفال. والايرلي تريتمنت بالاميونوجلوبولينز والاسبرين is actually I can say يعني to a great extent curative للكونديشن دي ويمنع حدوث المضاعفات دي. والى اللقاء مع موضوعات اخرى جديده وكيسز جديده مع بعضينا في ميدليرن باذن الله. يا اهلا بيكم. وبالنسبه للناس اللي عاوزه يجي لها النوتيفيكيشنز على طول عشان بتسال هذا السؤال، لازم مش مجرد انهم يسبسكرايب وبس، لا ده لازم يدوسوا حاجه اسمها الجرس تقريبا، اللي هو اكتيفيت البيل ده، انه يفعلوه بيدوسوه بحيث ان هو اي حاجه تنزل جديده عندنا توصل لهم على طول، توصل لكم على السيل فونز بتاعتكم باذن الله. والى اللقاء ان شاء الله مع موضوعات اخرى جديده وجميله دائما مع ميدليرن. ويا اهلا بكم، شكرا جزيلا، باي باي.